دكتور توفيق عكاشة عشان نعرف رأيه في الأحداث اللي بتحصل في مصر. أهلا بحضرتك دكتور توفيق. دكتور توفيق، إيه أهمية 15 ديسمبر؟ 15 ديسمبر ده يوم مهم. النهارده حضرتك كل القوى المدنية، كل الشعب المصري ما يقرب من 90% من الشعب المصري ويزيد ضد الإعلان الدستوري الذي أقيم على أساسه الدستور والاستفتاء على الدستور، فما أقيم على باطل فهو باطل. وأنا بقول لشعب مصر، وهو شعب مصر عارف إن كلماتي واضحة، لا تعلم مكانا للكذب أو التضليل أو الادعاء، وأن كل ما ذكر ينفذ وكأني كنت أقرأ في كتاب طالع مصر. إن لم يقف الشعب اليوم وحتى 15 ديسمبر ستكون مصر إيران، ستتحول مصر وهويتها التي حافظت عليها على مدار 1400 عام من هوية مصر الوسطية الإسلامية التي تعد نموذجا للإسلام في العالم في وسطيته إلى دولة إيران، وسوف يفرض حظرا اقتصاديا على مصر، وقد بدأ من خلال الطلب الذي تقدم به رئيس الاتحاد البرلماني الأوروبي وهو في ذات الوقت وزير خارجية ألمانيا. وعندما تطلب ألمانيا من أوروبا فإن أوروبا تستجيب، لأن ألمانيا هي قاطرة الاقتصاد الأوروبي. ألمانيا هي التي تحمل على كتفيها عرش الاقتصاد الأوروبي. نكسة اليونان، نكسة إيطاليا، النكسات الاقتصادية التي يتعرض لها الاتحاد الأوروبي، تدخل القاطرة الألمانية لكي ترفع هذه النكسات الاقتصادية. فعندما تطلب ألمانيا أن يكون هناك حظرا اقتصاديا على مصر من الاتحاد الأوروبي، فثقوا تماما بني قومي أن الحظر سيتم. المرحلة الثانية سيكون حظرا من جانب الولايات المتحدة الأمريكية. وأنا قلت هذا الكلام في حلقات، قلت الذي سيبدأ بالإجراءات هي أوروبا، ثم من بعدها أمريكا. إذن الخلاص في يد الشعب. الوحيد القادر على إنهاء هذه المأساة القانونية وتحويل مصر من دولة القانون إلى دولة لا قانون، إلى دولة الفوضى، وفقا لمفاهيم ومعايير وتنشئة اجتماعية نشئ عليها أعضاء جماعة الإخوان المسلمين، أنه لا قانون ولا دستور ولا احتراما للقضاء، لأنها جماعة محظورة غير قانونية غير شرعية. فكيف لجماعة محظورة غير قانونية غير شرعية تؤصل وجود القانون والشرعية والدستور؟ فشيء طبيعي أنها لا تؤصل القانون ولا الدستور ولا الشرعية. فالشعب المصري أمام خيارين: إما أن يقبل أن يكون النموذج الثاني من الدولة الإيرانية، وإما أن يرفض أن يكون إيران. الدستور اللي موجود النهارده أول نقطة فيه لم يتحدث عنها الكثير، أنه تم إلغاء منصب نائب رئيس الجمهورية. وأنا كنت أتصور أن الدستور الجديد سوف يجعل منصب الرئيس ونائب الرئيس بالانتخاب الحر المباشر من الشعب. المرشحين الحزب الوفد أو حزب الحركة الوطنية أو حزب التجمع، أي من الأحزاب التي ستخوض الانتخابات الرئاسية، سوف تدفع بمرشحين، واحد على مقعد الرئاسة والآخر على مقعد نائب الرئيس. ولكني فوجئت بإلغاء منصب نائب الرئيس. هل لرئيس المنتخب في دولة يزعم الإخوان المسلمين أنهم باحثين عن الديمقراطية فيها أن يلغى منصب نائب رئيس الجمهورية، بينما كل ديمقراطيات العالم العريقة التي تأخذ بالنظام الرئاسي هناك رئيس وهناك نائبا
للرئيس. إلغاء منصب نائب رئيس الجمهورية في الدستور هو أولى يعني الأخطاء الفادحة في هذا الدستور المشين، هذا الدستور الذي حمل العور الفقهي والقانوني والدستوري في جميع بنوده. بند آخر يسمح بأن يقف رجل ما لكي يمنع امرأة من السير في الشارع بملابس ترتديها، يعني بالمعنى الأصح جماعة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر هتبقى مرخصة وفقا للدستور، وهتمنع الستات من إنها تمشي في الشارع وفقا للزي بتاعها. حضرتك تقصد المادة اللي بيقولوا فيها إن المجتمع مسؤول عن حماية العادات والتقاليد؟ أيوه بالظبط كده. في عدم مراعاة نهائيا، لأن مصر بها ما يقرب من، هي تعدادها 91 مليون، فيها 11 مليون على الأقل من الإخوة المسيحيين الذين لهم زي خاص بهم. أيضا المسلمين هناك ليبراليين، وهناك محجبات، وهناك منقبات، وهناك تلبسنا الخمار، كل وفقا لحرية عقيدته ولفكره ولرؤيته. عندما يأتي المجتمع، يعني تيجي جماعة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر علشان خاطر تمنع ارتداء الملابس ليس للسيدات فقط وإنما للشباب أيضا. في شباب بيحبوا يلبسوا بنطلونات ويسقطوها، في شباب بيحب يمشي في الصيف لابس فانيلا قط بحمالات وبيلعب جيم وبتاع، كل ده هيوقفوه في الشارع ويقولوا له انت خارج عن العادات والتقاليد الاجتماعيه. المصايف والاستثمار السياحي الداخلي في المصايف سيمنع نهائيا، ويقول لك ينزلوا بالميعاد الشرعيه وينزلوا لابسين الخير. كل هذه الامور هي تغيير في هويه البلد. التجاره بالدين، هم يتكسبون اموالا من التجاره بالدين، والشعب يحمل مراره والما. لذلك ان لم يقف الشعب، وان لم يقف الشعب، وان لم يصر الشعب على تغيير الخطأ الذي حدث به امام الشعب، امام الرئيس مرسي خيارين: اما ان يمتثل لرأي الشعب ويسود رأي الأغلبية التي تصل إلى 90 إلى 95% من الشعب على رأي الأقلية التي يعني لا تتجاوز 5% من أفراد الشعب. إن امتثل الرئيس مرسي للأغلبية فهو معنا ونحن معه، وإن لم يمتثل لرأي الأغلبية فلسنا معك ولن نكون معك.